معاكم زميلكم دكتور عبد الله اشرف. باذن الله النهارده هنتكلم عن الاسترودر او اللي احنا بنسميه ايه الصرير. تمام، بيكون هاي بيتشد ميوزيكال ساوند نتيجه الاوبستراكشن، ان الاير واي عندي مقفول. تمام، واغلبيه الحاجات بتحصل من تروماتيك من الفورين بادي. تمام، انا جايب لكم الصوت هنا عشان ما تتوهوش مني. بيكون صوت زي صرير كده abnormal. تمام، سامعين الاسترودر؟ تمام جدا. ليه طبعا انواع وهناخدهم، وده يعتبر الانسبيرتوري بتاعه. تمام. اوكي، نبدا بسم الله. الاستريدر بيكون هارش، بتكون حاجه زي شوفوا ليها ضجه كده، هارش وهاي بيتشد، يعني ليها صوت عالي، الفريكوانسي بتاعها عالي. تمام، هاي فريكوانسي ميوزيكال ساوند. تمام، results من ايه؟ من turbulent airway. يعني ايه؟ يعني obstruction of the airway. تمام، انتوا عايزكم تربطوا ان الاستريدر بيجي من الاوبستراكشن بتاع الاير بس، من اي حاجه بقى. تمام through the upper airway. تمام جدا. الاستريدر بيقول لك ده مش diagnostic، يعني لما واحد يجي لي عنده استريدر ده ما اقدرش اعرف هو عنده ايه، لكن هو يعتبر symptom لباثولوجي تحتها، underlying pathology. تمام جدا. في حاجه تانية عايزكم تعرفوها اسمها استريتر. استريتر دي عكس الاستريدر. تمام، عكسها تماما. دي بتكون بقى low pitch يعني ليها heavy sound. تمام، بتحصل في ايه؟ بتحصل اثناء النوم، الديب او الكوما، الديب سليبنج او الكوما، بيحصل شويه صوت كده بيكون تقيل قوي. صح، تمام، اللي احنا بنسميه في الانجليزي snoring. صح، تمام، بيكون low pitched inspiratory sound. ماشي، بيجي من النيزل او nasopharyngeal obstruction. تمام، بيكون physiological طبعا في السليبنج او الديب سليبنج والكوما. تمام. الاستريدر بقى قلنا هناخد انواعه، هما 3. ممكن الاستريدر يكون inspiratory، يا اما expiratory، يا اما ايه، يا اما بالبايفيزيك. inspiratory يعني وهو بيعمل انهيل، وهو بيدخل الهواء الرئه. تمام، ممكن اسمع صوت الصرير ده. بيحصل امتى؟ لما يكون الاوبستراكشن عندي في الليفل بتاع الجلوتس. تمام، او السوبرا جلوتس اريا، يعني سهله جدا وانتوا تعرفوها. تمام. طب الاكسبرتوري يعني ممكن وهو غالبا بتيجي في التشيلدرن، الطفل وهو بيطلع لي اكزيل الاقي في صوت صرير كده. تمام، بيحصل لما الاوبستراكشن افكت الديستال بقى، اللي هي فين؟ الانتراثوراتيك او اوتراكيا. تمام والبرونكاي. تمام جدا ومفهومه ما فيهاش ولا اي حاجه. طيب البايفيزيك، ممكن الواحد يجي لي بايفيزيك ستريدر. بايفيزيك بيقول لك لما الاوبستراكشن يكون في السب بقى، نزلنا تحت السب جلوتيك ريجن وايه، والبروكسيمال تريكيا. تمام اللي هي الاكسترا ثوراتيك تريكيا. جبت لكم الصوره دي مبينه كل حاجه. بصوا من فوق عند الجلوتس والسوبر جلوتس اريا ده انسبيرتوري سترويد. طيب عند بقى السب جلوتس، صح، تمام، obstruction of the distal. تمام، عند السب جلوتال الجلوتس والسب جلوتس زي ما احنا ما قلنا دي بتكون ايه؟ بتكون بايفيزيك. تمام جدا. لو نزلنا تحت بقى expiratory ستريدر. تمام البايفيزيك دي يعني ليها مرحلتين. المرحلتين دي مثلا يعني ايه هما؟ عندنا 2. اول حاجه stage of the respiratory obstruction، ونتيجه الاوبستراكشن اللي حصل لي في الاير واي ده يحصل لي ايه؟ يحصل لي فيلر. تمام دي متبنيه على دي. تمام الستيج الريسبيراتوري اوبستراكشن، الراجل هيجي لي ايه بالبايفيزيك؟ هيجي لي بالديسنيا، مش عارف ياخد نفسه اكيد جدا. صح، تمام، عنده ضيق، عنده ستينوسيس او عنده اوبستراكشن اكيد. الفيس، طيب هلاقيه فاتح بقه، واكيد النك هلاقيها هايبر فليكسد، اعذروني، هايبر extended. تمام، هلاقيه بيحاول ياخد نفسه. صح، تمام، يبقى open mouth and flaring of the tonsils. لو انا جيت ابص على التونسلز الاقيها flaring، محمره وزي فيها tenderness كده. تمام، لو بصيت على النك بقى هلاقي congested neck veins، اكيد طبيعي لان انا قافل الاوبستراكشن، عندي اوبستراكشن هنا، فالفينز اللي جوه بيقول لك بيحصل لي في الانتراثوراتيك بريشر اللي هو البريشر اللي جوه بيزيد وبيكون بوزيتيف ده يعني بيطرد بره، فاكيد هيطرد لي الدم اللي داخله، فيعمل لي congested neck veins. صح، تمام، ليه؟ عشان البوزيتيفيتي بتاعت الانتراثوراتيك بريشر. تمام during الاكسبيريشن. طيب في التشست بقى، التشست بيكون لي العكس، بيكون لي النيجاتيف بريشر. تمام، النيجاتيف ده بيعمل لي بيسحب. صح، زي ايه؟ الريتراكتد تمبانيك ممبرين احنا خدناها. الميدل اير لما يحصل لها نيجاتيف بريشر على طول بيحصل لها ايه؟ ريتراكشن. تمام، يبقى التشست بيحصل له ريتراكشن اثناء ايه بقى؟ اثناء الانسبيريشن، نتيجة تكون increase النيجاتيفيتي في البريشر، في الانتراثوراتيك بريشر. تمام، وفهمناها وما فيهاش ولا اي حاجه الاثنين دول. تمام الستيج بقى بتاعت ريسبيرتوري فيلر، ممكن واحد يجي لي بفيلر خلاص لما يحصل لي اوبستراكشن مش عارف ياخد نفسه، عنده ديسني، هيجي لي بايه؟ بهايبوكسيا، اللي احنا بنسميها هايبوكسيا، نقص فيه الاكسجين في الدم اكيد. يعني هيكون irritability ومنتال confusion، مش مركز خالص، مفيش اكسجين بيوصل لخلايا المخ، مش مركز، عنده mental confusion، عنده تاكيكارديا، القلب بتاعه بيحاول يضخ كميه دم اكتر عشان بيحسب ان جواه ايه، او بيحاول يوصل كتير قوي من الاكسجين. تمام التاكيبنيا، بيحاول ياخد نفسه. تمام، بيحاول ياخد نفسه كتير عشان يدخل الاكسجين. صح، تمام. ليتر بقى ممكن ايه يحصل اكتر؟ ممكن يحصل physical fatigue، ممكن خلاص يكون تعبان ومش قادر يقوم. ساينوسز اكيد مفيش خالص
اكسجين فيحصل له ساينوسيس. تمام. دايجنوسيس، الولد او يعني البيشنت هيجي لي بايه؟ اكيد يعني هيستوري، عنده هيستوري في الفورين بودي اسبيريشن، اكيد يعني ان هو كل حاجه ودخلت في على اللارynx صح، او التريكيا. تمام جدا. يبقى على طول لما يجي لي بفورين بودي اسبيريشن او اي obstruction في الاير واي اقول على طول دي حاله ايه؟ ستريدر. تمام، يبقى هيجي عنده ستريدر. تمام. يا اما ايه تاني؟ في البيرث انجري ممكن تيجي من الفوكال فولدز باراليسيس، ممكن الواحد وهو بيولد يعمل لي انجري وهو في البيبي اللي لسه مولود ويعمل له فوكال فولد باراليسيس، طبعا دي بتعمل لها ايه؟ ستريدر. تمام. ممكن يحصل ايه برضه في الانتيوبيشن؟ ممكن الانتيوبيشن وخاصه في الاطفال، انتيوبيشن في الاطفال بتعمل لي جدا انجري. تمام، وبتعمل لي ايه؟ ستريدويد. تمام. في السب جلوتال ستينوسيس مثلا. تمام، واحنا هناخده ما فيهاش حاجه. تمام. ايج اوف انست، لازم اعرف البيشنت بتاعي عنده كام سنه. تمام، عايزكم تحفظوا دي يعني سهله جدا. بيقول لك اللارنجوماليشيا، اللارنجوماليشيا احنا هناخدها. تمام، بتكون سوفتنينج، بيكون في سوفتنينج في اللارynx، احنا هناخدها بعد شويه. عايزكم بس تعرفوا ان هي بتيجي في ايه؟ في البيرث او في التشيلدرن. تمام، دي مهمه جدا. laryngeomalacia يقول لي a child 2 years، على طول laryngeomalacia. تمام. ستريدر اسمها laryngeomalacia ستريدر. تمام، soon after birth. تمام، وحلها سهل جدا، هي spontaneously بتتصلح بنفسها من تلقاء نفسها. تمام، بعد سنتين كده من الولاده. تمام، ممكن ايه تاني؟ ممكن multiple papillomatosis. papillomatosis دي بتيجي بابيلاي كده ناحيه اللارynx صح، والفوليدز بتاعت اللارynx. ممكن البيشنت جاي لي وهو عنده ايه؟ فيرال انفكشن صح. تمام جدا، ودي بتيجي في التشيلدرن. تمام، ما فيهاش ولا اي حاجه. طيب ابص على الديوريشن، اشوف لو هو بروجريسيف واشوف ايه علاقته بالبوزيشن او الفيدنج بالنسبه للطفل ده. تمام، اعذروني. بالنسبه للبروجريشن لو هو rapidly progressive، لو عمال الصوت يزيد، عمال يطلع الصوت الهاي بيتش ده، يبقى على طول انا اقول ايه؟ inflammatory condition. اكيد عنده acute bronchitis في الchildren، يا اما عنده neoplastic، دي في الاولد ايج وبتكون slowly progressive. تمام، دي مهمه جدا. neoplastic عنده اي neoplastic condition في اللارynx فعامله لي slowly progressive للستريدر. تمام. relation to deposition هنعيدها 20,000 مره فانتوا خلوا بالكم منها. يعني البيبي اكيد في اللارنجيوماليشيا، البيبي لما انا اجي ارضعه او لو عايز اخفف الكلمه دي اللي هي الستريدر، عايز اخفف الستريدر الهاي بيتشد ميوزيكال ساوند في البيبي، هعمل ايه؟ هنقيمه على بطنه، واحنا بنشوفها كتير صح، هنقيمه على بطني في البرون بوزيشن. تمام، في البرون بوزيشن كده بيعمل لي ريليف او امبروف. تمام، وفهمناها. نكمل other symptoms. العيان هيجي لي بايه تاني؟ هيجي لي بانفلاماتوري، اكيد ممكن يدخل ويعمل لنا انفلاميشن associated with fever. الحمد لله زمان ما عندي برد دلوقتي. تمام، اعذروني انا عندي برد. في acute ايه؟ laryngitis. تمام، اما acute epiglottitis. تمام، يعني حاجات سهله. الاكيوت laryngitis في ايه؟ في الchildren. تمام، وبتيجي بالهورنس اوف فويس. افتكروا مين اللي بيعمل هورنس اوف فويس ومين لا. تمام، هناخد 2 ما بيعملوش وواحد بيعمل. في الاكيوت epiglottitis بيقول لك inspiratory steroid is combined with a dysphagia with drawling and muffled voice. muffled voice يعني صوت مبحوح كده. تمام. hoarseness of voice انتوا عارفينه، يعني صوت برضو يعني غريب شويه او يعني في muffle برضو. تمام. في المالتيبل بابيلوتوسيس السترودر is associated with hoarseness برضو بتيجي بالهورسنس. تمام. يعني اعرفوه ما فهمش ولا اي حاجه. تمام. الاكزامينيشن هعمل ايه بقى على العيان؟ لما العيان يدخل لي تمام وانا عايز اشوف عنده سترودر ولا لا، هعمل اقيس شويه حاجات. هقيس اول حاجه السيفيريتي اوف ذا سترودر، اشوف السترودر عنده قويه لدرجه قد ايه. تمام، واشوف ايه تاني؟ هشوف الليفل اوف كونفيوجن، هشوف المنتال ستيتس بتاعته، هل هو سامعني، هل عنده هايبوكسيا مش عارف يوصل لخلايا المخ صح، هشوف الفيفر ممكن عنده انفلاميشن، هشوف التوكسيميا ممكن عنده انفكشن في الدم او توكسيك في الدم، وهشوف البوزيشن. تمام شوف البوزيشن اللي هيكون لي الستريدر ده. تمام، نبدا باول واحده assess the severity of the steroid. اشوف السيفيريتي بتاع الستيرويد عن طريق ايه؟ عن طريق الفليرنج. اشوف النيزل الي بتاعتي، حاجه في النوز او في النيزل كافيتي، لما انا اجي اشوفها فليرنج، هل محمره وتندرنس او كده ولا لا. يبقى لو احمرت يبقى انا بستخدم الاكسسوري نيرف. تمام، والتشيست ماسلز، ودي كلوز ان انا بعمل ايه؟ بعمل respiratory effort، increase respiratory effort. هو عنده airway obstruction مش عارف يتنفس صح، فخلاص لما انا اشوف الفليرنج للنيزل الي واشوف الاكسسوري نيرف انا مستخدمه والتشيست ماسلز، خلاص يبقى انا كده هقول الراجل ده عنده ستريدر وتكون بقى قويه. تمام، يبقى انا بستخدم respiratory effort، بزود respiratory effort عشان عنده obstruction. تمام. اعمل ايه تاني؟ اعمل اسيس بقى لو هي فيلر او لا. ممكن الستريدر ممكن يوديني الفيلر صح، respiratory failure. اشوف بقى الحاجات دي، اشوف لو عنده irritability mental confusion، اشوف لو عنده tachycardia tachypnea، او later اشوف عنده physical fatigue او اشوف عنده cyanosis. تمام. يبقى كده انا قست السيفيريتي، شفت شدتها قد ايه صح. تمام، وقلنا هنشوف level of confusion والفيفر والتوكسيميا. تمام، البوزيشن بقى، البوزيشن بتختلف. بيقول لك supraglottic obstruction
with الاير هانجر يعني واحد عايز يتنفس وعنده supraglottic obstruction، تمام، سوبرا فوق، خلي بالكم. هلاقيه جاي لي العياده ازاي؟ هلاقيه cause البيشنت with neck hyperextended، دي اللي انا قلتها لكم. هيجي لي العياده وهو عامل كده، تمام، رافع راسه فوق خالص، بيحاول يعمل يتغلب على الاوفركم ايه الاوبستراكشن ده، تمام تمام، عشان improve airway او الاير فلو، تمام. طيب positional stridor most frequently result from ايه؟ في الرنجماليشيا قلناها، المارجماليشيا لازم البوزيشنال. نشوف هي الاستريدر جاي لي من انهي حته، صح؟ وايه ممكن ايه؟ المايكرونيثيا. مايكرونيثيا يعني الفك بتاعه، الجو بتاعه صغير، تمام. الصوره انا جايبها لكم هنا اهو، او لا مش هي دي، الناحيه التانية، سوري. دي ليها دور تاني، اوكي. اهي المايكرونيثيا، بصوا الجو بتاعه داخل لجوه، عنده شورت جو، تمام، سمول جو with receding chin، يعني receding chin طالعه لبره كده، تمام تمام تمام. التانج بقى، التانج الاقيه كبير جدا، صح؟ ما اكيد التانج كبير على الجو، فيحصل له obstruction airway obstruction. طالما عمل له airway obstruction يبقى على طول هيعمل لي الستريدر، تمام، وفهمناها. تمام، ممكن يجي لي بالمايكروجلوسيا اللي هي التانج كبير، صح؟ تمام. او vascular compression، خبطه في الفاسكولار كده، دي تعمل لنا برضه ستريدر، تمام. في all these cases improved the airway في البيبي في عن طريق ان انا اعمل له ايه؟ احطه في البروم بوزيشن، تمام تمام. هلاقي امبروف، هيحصل لها امبروف، واعمل ايه للنك؟ اعملها اكستندد، تمام تمام، زي ما احنا عارفين والكلام سهل، تمام. اسكالتيشن لما انا اجي اسمعها وانا سمعتها لكم، صح؟ over the nose and mouth and neck، هقدر اعمل localize لما انا اجي اسمع على النوز او الماوث او النك، اعمل localize للسايد بتاع الobstruction، هل هو فوق، هل هو تحت، هل هو في النص، صح؟ تمام. واربط الاستريدر ده مع الريسبيراتوري فيز، يعني اشوفه هو الاستريدر بيجي في الانسبيريشن ولا بيجي في الاكسبيريشن، صح؟ تمام. بيقول لك في الجلوتيك والسوبراجلوتيك obstruction belong to الانسبيريشن، احنا قلناها فوق. طيب امال البرونكيال obstruction بيجي في الايه؟ في الاكسبيريشن، واحنا قلناها برضو، تمام، ما فيهاش ولا اي حاجه، تمام. اوروفارينجيال اكزامينيشن، اكيد هكشف على العيان كامل بقى، ادخل بقى واشوف الاوروفارينجيال، هدخل ايه؟ كاثيتر، ادخل كاثيتر كده، والكاثيتر ده بيساعدني، صح؟ لما انت تدخل كاثيتر في نوز العيان، نيزل كاثيتر، وينزل بقى في الفارنكس كده، اكيد هيساعدني في التغلب على ايه؟ في التغلب الباي باس، يعني اتغلب على الاوبستراكشن في الكونال اتريشيا. الكونال اتريشيا يعني اخر حته في النيزل كافيتي بيحصل لها اتريشيا كده، تمام، بيحصل لها زي ممبرين، بصوا هنا او nasal airway blocked، دي الكونال اتريشيا. لما انا اجي ادخل الكاثيتر من هنا هيروح مبوظ لي، او يعني هيفتح لي الفايبرز اللي هنا فهيعدي، صح؟ فانا كده تغلبت على الكونال، سهله جدا وفهمناها. بس في كلام تاني؟ لا، اقدر احدد عن طريق الكاثيتر البيتنسي، اشوف البيتنسي يعني القدره بتاعت النيزوفارنجيال ايرواي، يعني هو مفتوح قوي ولا اوبستراكتد قوي ولا كده، تمام تمام. بنستخدم الكاثيتر، اوكي. بيقول لك في البيري روبن سيكونس the placement of the nasopharyngeal airway will maintain the airway until a long-term decision is made. في مرض عنده البير روبن سيكونس، تمام، مرض، اوكي. بيقول لك البليسمنت of nasopharyngeal airway اقدر اعمل بليسمنت وهيفضل استخدمه لغايه ما الايرواي لونج تيرم، لغايه ما اقول بقى انا هعمل حاجه. يعني في المرض البير روبن سيكونس، تمام، العيان لما يجيلي بعمل nasopharyngeal airway بليسمنت، تمام، بعمل له بليسمنت الين ما اختار الديسيشن بقى. الديسيشن بتاعي هيكون عباره عن ايه؟ هيكون عباره عن التيكوستومي، هنكررها 20,000 مره، يعني ان انا افتح في التريكيا، افتح من التريكيا واعمل لها ويند بايب، اسمها ويند بايب، تمام، تريكيا اوستومي، يعني افتح على التريكيا من بره خالص وادخل لها ويند بايب وهو يتنفس، تمام تمام. يا اما ايه؟ مانديبولار ديستراكشن، يعني ابوظ المانديبل ده، تمام تمام، ابوظه لان هو برضه عامل لي اوبستراكشن للايرواي، تمام تمام. بيقول لك one must always maintain a high index of suspicion، ممكن لازم اخلي دايما ان انا عندي شك ان انا ايه؟ الانسبايرد فورين بودي. بتجيلنا ام سي كيو جدا، يقول لك واحد وجات له ستريدر وكان عنده هيستوري اوف معرفش ايه، على طول ايه؟ اول حاجه واشهر حاجه الفورين بودي. يبقى لما البيشنت يجي لي اشوف عنده هيستوري من هاي اندكس، اخلي بالي ان ممكن يجي له ستريدر من ايه؟ اسبيريشن للفورين بودي، تمام، ودي اشهر حاجه وبتيجي ام سي كيو اصلا، تمام. نيك اكزامينيشن، اشوف النيك اكزامينيشن هلاقي عنده ايه؟ ليدوينج انجينا. ليدوينج انجينا خدناها المحاضرة اللي فاتت، عبارة عن inflammation أو أديمة، صح؟ في laryngeal أديمة أو swelling في submandibular region، أكيد، مع إيه؟ protruding للtongue، صح؟ فبيعمل إيه؟ فبيقفل لي، بيعمل لي obstruction أو with edema in the floor of the mouth، تمام تمام. عنده تريسماس، قلنا تريسماس عبارة عن lock jaw، يعني مش عارف يفتح الجو بتاعه قوي، تمام تمام. عنده ديسفيجيا اكيد، سلفيشن، كل الحاجات دي انا بتكلم عنها ليه؟ عشان اشوف عنده ستريدر ولا لا، تمام تمام. كلهم بيعملوا لي اوبستراكشن فبيكون عنده ايه؟ ستريدر، تمام تمام. ليتولوجي
تمام. ايه هي الاسباب بقى؟ يا اما حاجه في اللارynx ودي المشهوره، يا اما ايه outside the larynx. تمام. في اللارynx اشهر حاجه اسمها كروب يعني ضيق stenosis كده. تمام. هو الموست كومن، لازم تعرفوها، الموست كومن كوز في الاكيوت ستريدر. تمام. اهو بصوا الكروب اهو بصوا، ده الهيلثي، ده الكروب اهو. narrowing of the airway. تمام. بيعمل لي obstruction برضه. تمام جدا، يعني الكلام عمال يعيد نفسه. في اللارنجيوماليشيا قلنا موجودة أكتر في الإيه، في الأنفانتس، وإحنا هنعرفها بعد شوية. represents اللي هي الموست كومن كوز في الكونجينيتال. لو قال لي مين الكونجينيتال الموست كومن للستريدر في الكونجينيتال، على طول ايه؟ اللارنجيوماليشيا. تمام. وليها ام سي كيو 20000 ام سي كيو. تمام. كونجينيتال لارنجيوماليشيا احنا لسه قايلينها، وسب جلوتال ستينوسيس. تمام، اتكلمنا عليها فوق. واللارنجيال ويب لو هي لارج برضو دي تعمل لي ايه؟ congenital stridor. تمام. inflammatory ممكن واحد يجيلي باي حاجه بقى. الكرونيك احنا عارفين ايه؟ laryngeal scleroma. تمام، اعرفوها بس ما فيهاش ولا اي حاجه. اكيد بقى باي حاجه acute laryngitis في children، laryngeotracheobronchitis، epiglottis، اي inflammation. تمام. تروماتيك بقى، اكيد تروماتيك احنا حفظناها خلاص. اكسيدنتال زي الفورن بادي على طول. تروماتيك فورن بادي ايه؟ اسبيريشن. تمام. وبنتريشن للتروما، انت رايح بنتريشن تروما، الواحد خد تروما وخرمت اللارynx بتاعته، صح؟ تمام. كومبريشن دي بقى بتيجي لما واحد يتضرب في التروما مثلا، يجي له بلو، واحد ضربه في اللارynx، واحد ضربه في الايه، في الكار اكسيدنت مثلا، حصل له كار اكسيدنت. تمام. يا اما بيرنس، واحد كل ماده كاويه كوتري وقعت في اللارynx، صح؟ تمام. لاترنجيك يعني انت رايح تتعالج، وواحد انسكيلد راح يعني مبوظ لك الامور. اكيد بعد ايه؟ بعد اللارنجيوسكوبي. تمام. انت داخل تعمل حاجه، فانت انسكيلد، فعمل لك ايه؟ عمل لك تروما في اللارynx، فيعمل لي ستريدر. تمام. ممكن في الاندوتريكال انتوبيشن، دي خاصة في الأطفال. والراديو ثيرابي، ممكن واحد بيتعالج بالراديو ثيرابي. تمام. بيقول لك الاندرلاين كوسز، اللي هي الكوسز اللي احنا حاطين تحتها خط، دي في التشيلدرن، دي represent strider in children. اكيد الفورن بادي accidental في التشيلدرن، ممكن نلاقيها طبعا وبنلاقيها كتير يعني في الادults، بس هو في منهجنا بنقول ايه؟ foreign body accidental most common للchildren. تمام. نيوبلاستيك بقى، ممكن العيان يجيلي عنده نيوبلاستيك بناين زي juvenile multiple babylotimosis، واحنا هناخدها. والمالجنانت زي laryngeal carcinoma او squamous cell carcinoma. تمام. دي مالجنانت، حاجه وحشه جدا، بنشيل فيها بقى ايه؟ الارينكس، بتكون حاجه وحشه سبحان الله. paralytic، ممكن واحد يجيلي paralytic زي ايه؟ bilateral abductor paralysis، عنده paralysis في العضلات. تمام. ولازم يكون bilateral عشان التانية بتعمل لها ايه؟ consolidations. تمام، واحنا فاهمينها. الميسلينس يعني متنوعات، ممكن حاجات تانية زي اللارنجيمس ستريدلس. تمام. واللارنجيوسيل دي ميه، صح؟ يجمع زي كيس كده، سيست. تمام. وده يعني حاجة في الميسلينيس. نعرض برضو عايزين تعرفوه، مفيهوش ولا حاجة. تمام. ممكن outside the larynx، ممكن بقى اي حاجه بتحيط باللارynx، واحنا خدناهم. الريتروفارنجيال ابسس خدناه واتكلمنا عنه. اللودوينج انجينا خدناها برضو. tumors of the trachea بقى، اي tumor في التراكيا، في الهايبوفارynx، esophagus والثيرويد جلاند. تمام. وعندي enlarged mediastinal lymph node. تمام. ممكن دي تعمل لي obstruction في اللارynx، فتعمل لي ايه؟ ستريدر. تمام. احنا عمالين نتكلم في نفس النقطه. treatment بقى، treatment of the cause، اشوف بقى هو عنده ايه وعالجه منها. اكيد medical treatment، زي لو عندي inflammatory condition، اكيد هديله antibiotic، واحنا عارفين الحكايه دي inflammation. والدراج اوف تشويس بتاعي ايه؟ اموكسيلين يا اما كلافيونيت. تمام. طيب هل هسيبه عندي في البيت؟ لا، هعمل له هوسبيتاليزيشن، اخده على العياده على طول. تمام. واشوف كلوز اوبزرفيشن، عشان ممكن دي بتعمل لي possibility، بتعمل لي امكانيه of الاندوتراكيال intubation or enterostomy if indicated. يعني انا هروح هناك واشوفه بقى، ممكن هو مش عارف يتنفس خالص، فيه فولي اوبستراكشن، اروح انا اقول له والله يا دكتور اعمل له ايه؟ endotracheal intubation، دخل له تيوب كده عشان يتنفس عن طريقها، يا اما التريكيوستومي اللي هي الويند بايب، يعني اربط التريكيا بفتحه واوصلها بجهاز يفضل يتنفس عن طريقه. تمام. اكيد اديله اكسجين انهيليشن زي اي حاجه عن طريق الفيس ماسك. هديله سترويد. طيب السترويد بس لا، ادي ادرينالين كمان، سترويد وادرينالين عشان الاديمه احنا حافظينها. طيب هدي ماده ادرينالين فيها ادرينالين او بنفرين، اسمها نيوبلايزد ريسيميك ادرينالين. تمام. ماده كده عشان الكونجيشن برضو او الاديمه، وعشان الفالس كونستركشن بتاعها، تريديوس الاديمه زي ما احنا اتكلمنا. انتي بايوتيك قلناها، وانتي بايوتيك مضاد لارتفاع الحراره عشان برضو الانفكشن اللي عندي. والامبل فلويدز، اقول له اشرب فلويدز كتير، امبل يعني غزيره. روم هيوميديفيكيشن بقى، دي انا لو بستخلص سائل مثلا من اللارynx، يعني هو ممكن يحصل له coagulation ويطلع لي كتله كده، فانا مش عايز يطلع لي كتله، فهقعده زي في ساونا كده. تمام. هعمل له روم هيوميديفيكيشن، هقعده في اوضه واحط له فيها ستيم زي الساونا بالظبط والله. واتومايزر عشان اعمل ايه؟ عشان اعمل ليكويفاي للسكريشنز، لو في اي ميوكس او كده ما يطلعليش كتله، يطلع لي ليكويفاي. تمام.
نكمل ناخد اول حاجه congenital anomalies قلنا هنتكلم عليها، اسمها congenital laryngomalacia. تمام. هو مش هيجيبها هنا بس هيجيبها في الاخر، ان اهم حاجه في laryngomalacia ان هي بتكون في children او النيو بورن. تمام. incidence بيقول لك commonest congenital انها فوق of the larynx، بتكون عباره عن ايه او الباثولوجي بتاعها، يا اما anatomical defect يا اما structural defect. anatomical يعني حاجه في خلل في الاناتوميك بوزيشن بتاعها مثلا. تمام. زي ايه مثلا؟ زي الابيجلويتس لسان المسمار يجي folded backward، بصوا بيطلع فوق، لسان المسمار بيعمل له folded backward on itself. يعني ايه؟ بيعمل لنا الاوميجا شيب. انتوا عارفين الاوميجا صح؟ انها في الرياضه اللي هي تكون شبه حدوه الحصان كده، اوميجا. تمام. الاوميجا شيب. تمام اهي، او اني عامل كده وعامل كده folded. تمام. folded backwards on itself. تمام جدا. طيب وايه تاني؟ الاري epiglotic folds هلاقيها short و approximated neurolaryngeal inlet، تعمل لي neurolaryngeal inlet. بصوا الانلت اللي هو الدخله اللي داخله على اللارynx هلاقيها نارو، الدخله الفتحه دي هلاقيها نارو اكيد، لان الاري epiglotic folds هلاقيها نارو وشورت، وهلاقيها approximated رابطين مع بعض قريبين من بعض، فلاقي الانلت نارو انلت laryngeal inlet. تمام. structural bad defect هي عبارة عن ايه؟ قلتها لكم softening of the laryngeal cartilage، هي دي اصلا سبب laryngomalacia، سببها ان عندي softening في laryngeal cartilage. تمام. supraglottis collapse inwards during inspiration، هلاحظها ازاي؟ لما العيان يجي اقول له تنفس، هلاقيه في الانسبيريشن وهو بياخد نفسه، هلاقي ان السوبراجلوتس بتدخل لجوه، ماشي، inward بتدخل لجوه، فتعمل لي ايه؟ بتعمل لي airway obstruction، فيؤدي لي لايه؟ يؤدي لي الاستريدر. خلاص يعني حفظنا الكلام. تمام. symptoms inspiratory بيجي لي بانسبيرتوري ايه ستريدر، صح؟ احنا قلنا انسبيرتوري عشان دي بتكون انورد، بتكون بيقول لك start soon after birth، اول ما البيبي اول ما يتولد بعدها على طول. بيقول لك هل انا اعالجها؟ لا. it improves on lying on the prone position، بحطه على البرون position وبس كده. تمام. البيبي بيجي لي بنورمال crying، ما عندوش hoarseness، دي مهمه جدا، no hoarseness of the voice. تمام. no افتكروها. signs هلاقي subglottic collapse inwards اللي احنا قلناه during inspiration become normal during expiration، قلنا جدا، فبيعمل لي airway obstruction. تمام. treatment هل اعالجه؟ لا. بيقول لك no treatment is required. تمام جدا. بيقول لك ده condition improves بيتحسن spontaneously بعد 2 years كده. تمام. هنكمل. الcongenital subglottal stenosis ممكن واحد يجيله في subglottic يعني تحت اللسان يجيله stenosis كده. حضروني. طبعا التريتمنت طالما عندي stenosis يبقى هعمل ايه؟ يبقى surgical widening، صح؟ اكيد. يبقى هحاول بالسكوب بتاعي افضل اعمل ايه؟ widening. اما نستخدم tracheostomy. حضروني. tracheostomy قلناها بنفتح ندخل wind بايب على التركي على طول. تمام. الباثولوجي ايه الاسباب؟ هي عندها تايبس، يا اما في الميوكوزا يا اما في الكارتليجنس. تمام. narrowing بتاع السبجلوتال ريجن. تمام. يا اما في الميوكس يا اما في الكارتليج. تمام. السيمبتومز بيجي لي بقى باي فيزيك ستريدر. تمام. اللي فوق كانت افتكروا اللي فوق كانت ايه؟ انسبيريشن ستريدر. تمام. او انسبيراتوري ستريدر. امال بالنسبه للكونجنتال سبجلوتيك ستينوسيس بيجي لي باي فيزيك ستريدر. تمام. بيبي برضو بيجي لي بيبي نورمال كراينج، نو هورسنس. تمام. مهمه. بيجي لي بالناروينج نفس الكلام بتاع الريليجن ده. تمام. يا اما هيجي لي بالناروينج في الميوكوزا، ففي حالة الميوكوزا in case of الميوكوزا stenosis هنستخدم المايكرو لارينجيوسكوبيك للليزر سيرجري. تمام. وفي حالة الكارتليجنس في الكيس ان كارتليجنس هنستخدم ايه؟ الاكسترنال لارينجيوبلاستي، هنزرع حتة في اللارينجيوبلاستي لما نستخدم فلاب. تمام. اهو ده اللي انا قلت لكم عليه. بيقول لك a child less than او اقل من سنتين جاي لي بستريدر وما فيش هورسنس، على طول تشايلد وجالي بستريدر على طول ايه؟ لارنجيوماليشيا، هي اصلا الانسيدنس بتاعتها في الاطفال. تمام. احنا شايفين هنا في الصوره بيقول لك شايفين لارجيال ويب كده كبيره. تمام. زي ممبرين presented with a hoarseness and stridor، يعني ملهاش لازمه يعني، بس اوكي. ناخد بقى تروماتيك احنا على طول فورين بادي، على طول لارنجيال فورين بادي، وهي هتيجي في الام سي كيو بتاعي. تمام. بتجي لي امباكشن نتيجه امباكشن في اللارنكس، اكيد طبعا بتكون رير في الادولتس، بتكون ايه؟ عاليه في الاطفال يعني. potentially fatal، اكيد potentially fatal، يعني ممكن تعمل لي obstruction والواحد يتخنق قدامي ويموت، صح؟ دي اللي احنا بنسميها ايه؟ بنسميها choking، خنقه. الواحد بياكل وجاتله الاكل نزل على اللارنكس هتلاقيه بيفضل يكح، او ممكن لو هي حته كبيره زي الماس اسمها فود بولس. تمام. حته كبيره كده ممكن ما يقدرش يكحها، صح؟ تمام. يبقى التايبس بتاعتها يا اما شارب فورين بادي، طبعا دي شارب وتعمل لنا بقى هيموستاسيس اللي هو ترجيع دم او يعني كحه دم، زي البن اللي هو اللي احنا بنشك بيه ده، والجلاس. تمام. لو واحد كل قطعه ازاز او بن ودخلت في اللارنكس. تمام. يا اما لارج فورين بادي زي ايه؟ زي الفوتبول، واحنا قلناها حته كتله كبيره كده زي الكيكه
الكيكه دي اكتر حاجه بتعملها تشوك اصلا. لو واحد خد قطمه كبيره يعني. سيكوال يعني ايه بتعمل لنا ايه وحش؟ بيقول لك sudden severe respiratory obstruction، على طول هي sudden shock. هو قاعد كده هتلاقيه مش عارف يتنفس ولا بيتكلم ولا اي حاجه، عمال يكح او يشاور على زوره. تمام، هو بيشاور على الثروت بس حتى ما بيتكلمش. تمام. clinical picture اكيد هيجي لي عيان بهيستوري اوف foreign body inhalation. تمام اكيد يعني. وهلاقي ايه sudden violent attack of coughing، هلاقيه بيحاول يكح. ستريدر انت تشوكينج، الكلمه جت له تشوكينج. تمام. فورد باي اسفكسيا، اسفكسيا يعني مش عارف بقى ياخد نفسه. يعني لو هو كان بيكح في الاول هلاقيه بعدها اسفكسيا مش عارف ياخد نفسه. وساينوسيس هلاقيه وشه بدا يكون لونه ازرق مفيش اكسجين. تمام تمام. تريتمنت بقى اكيد دي احسن حاجه وكلنا المفروض نكون عارفينها. تمام. فيرست ايد ميجرز، لما انا الاقي واحد عنده تشوك نعرفها على طول، بنستخدم مانوفرز. عندنا 2 مانوفرز. بالنسبه للبيبيز بنستخدم مانوفر واحد بس اسمها باك بلوز. تمام تمام. انفانت باك بلوز. هعمل ايه على البيبي؟ همسك البيبي واحطه على الني بتاعتي. تمام. ولازم يعني وانزل الهيد بتاعته تحت. تمام. وبعدين امسك بيه الهيل بتاع الهاند، الهيل اللي هي الحته القويه بتاعت الهاند، وابدا اخبط على ظهره. تمام تمام. في بوزيشن يعني ايه ان انا برفع لفوق، يعني اضغط على ظهره واسحب لفوق عشان احاول اطرد. تمام. نعمل ايه؟ نعمل فولس كافينج، يعني اخلي البيبي ده يحاول يكح. تمام تمام. ابعده على الني بتاعتي في البرون بوزيشن، نايم على بطنه زي دي بالظبط. والهيد بلو ذا ليفل اوف تشيست، لازم عشان احاول اطلع الهواء ده. تمام. سلاب هيز باك بقى، اضربه على الظهر بتاعه. تمام. بتوين ذا سكابولا، بين عظمتي السكابولا بس، بالهيلز بتاعت الهاند شاربلي، اضرب قوي يعني. تمام تمام. طيب لو هو ادولت بقى، لو هو ادولت ما نستخدم دي نفسها. تمام. الباك بلوز اقول له بقى لين فورورد، اقول له وطي قدام لين فورورد، ولازم اتاكد ان التشيست بلو. تمام. الهيد قصدي بلو التشيست ليفل اوف هيز تشيست. تمام تمام. بس واضربه برضو بتوين ذا سكابولا قوي. تمام تمام. نستخدم بقى المانوفر التانية اللي احنا عارفينها كلها وبنشوفها على طول، اسمها هيماليكس مانوفر. تمام. هيماليكس معروفه جدا. بنعمل ايه؟ البيشنت اقف في ظهره على طول واحط ايدي اعمل لها كروسد او كلاسبد هاندز، امسك كده من عند تحت الزينيفويد. بصوا تحت الزينيفويد سترنم، تحت عظمه القص على طول، امسك بايديا الاثنين وانا اعمل لهم كلاسبد. وبالهيلز برضو. تمام. بالهيلز اعمل ثراست، هعمل sudden subdiaphragmic upward thrust يعني دفعة، كأني هدخل ايدي كده. بصوا ادخل ايده اهو، ادخل ايدي اعمل thrust وكأني انا الدايفرام. ليه؟ عشان اعمل artificial cuff يا اما false cuff، يعني هي مش كف حقيقية. تمام تمام. surgical treatment بقى، لو انا خلاص مش عارف او المانوفرز دول ما مشيوش معايا، اروح بقى على طول على العيادة لو لحقته اصلا. تمام تمام. لما الفيرست ايد اهم فيل، تمام، هعمل ايه بقى؟ اعذروني. هعمل immediate translaryngeal needle ventilation، بنشوفها كتير جدا في الافلام اصلا. الناس بتدخل نيدل كده على اللارynx على طول. تمام. وبرضه بدخل من عليها ايه؟ ويند بايب. ده في السيرجيكال، اما اللي احنا بنشوفها في الافلام باستخدام اي حاجه شارب زي القلم مثلا، تلاقيه يروح خارم حته فين في اللارynx، صح؟ هتلاقيه مدخل، هتلاقيه يروح ضارب نفسه كده بالقلم وحطه يعني في النص كده. تمام. عند اللارynx عشان بيحاول يعمل ايه؟ translaryngeal ventilation. تمام تمام. يا اما نعمل لارينجيوتومي، نشيل بقى اللارينكس، وطبعا دي ليها حلول كتير هناخدها. يا اما تريكيوستومي اللي احنا قلنا ندخل ويند بايب ونخليه يتنفس. تمام. هعمل ايه بقى؟ هعمل ريموفال اوف ذا فورين بادي. لو الفورين بادي انا شايفه خلاص هشيله. تمام. باي دايركت لارينجيوسكوبي، ادخل الميكروسكوب بتاعي واعمل واشيلها وخلاص يعني، والبيشنت هيرجع لي عادي. او عن طريق اللارنجيو فيشر. تمام تمام. يعني سؤال بيقول لك تشايلد. تمام. رجعنا للتشايلد تاني. بيقول لك with sudden attack of shock، على طول sudden attack of shocking وهو تشايلد هنستخدم الباك بلوز، صح؟ تمام. عنده ديسبينيا مش عارف يتنفس وعنده ساينوسيس، يبقى عنده foreign body inhalation، يعني خلاص foreign body impaction في اللارynx. تمام. باينه جدا يعني خلاص. تمام. الكمبريشن تروما، كومبريشن تروما زي ده، واحد اتضرب فخبط، شوفوا في الكار اكسيدنت، يا اما البلو واحد ضربه، اكيد العيان بيجي لي بايه؟ ببروسز، بيجيلي بخبطات كده، عنده history of bruises او of trauma، صح؟ تمام. يبقى الكمبريشن يعني ان انا اضغط حاجه ضد حاجه، اضغط اللارynx مع اي حاجه تانية against السيرفيكال spine اهو، مع السيرفيكال spine. تمام. as blow ضربه، strangulation and car accident. تمام. strangulation يعني خنق، يا الخنق ده انا بقى يعني وحش جدا، يعني مليان كومبريشن. تمام تمام. بنشوفهم في الافلام برضه. history of trauma، اكيد العيان جاي لي بهيستوري اوف تروما، عنده هورسنس بقى. تمام. قلت لكم دي مهمه، عنده هورسنس. الكمبريشن عنده هورسنس، كأن واحد اتضرب فخلاص صوته مبحوح مش عارف يتكلم. تمام تمام. امال اللي فوق اللي قبلهم لا، نورمال كراينج. تمام تمام. للانجري او الباراليسيس بتاع الفوكال كوردز او الفوكال فولدز. تمام. ستريدر، عنده ستريدر عشان الاديمه اكيد عامله لي اوبستراكشن، او الهيماتوما او الكارتريج فراكشن، اي حاجه تعمل لي اوبستراكشن عنده على طول ستريدر. تمام تمام. عنده هيموستاسيس يعني بيكح دم عشان الميوكوزال تيرز، اكيد خبطه. عنده بين ان ذا نيك، ليه بقى البين ان ذا نيك؟ اكيد بقى عشان اي سويلنج او اي اديمه او كده. تمام تمام. البين بيسمع في الايه؟
في الاير، احنا خدناها مره، بيعمل لها اوريكولار برانش من الفيكاس نيرف، بيسمع في الاير عن طريق الاوريكولار برانش من الفيكاس نيرف، اكيد احنا خدناها، اظن كان اسمه روبنسون او حاجه زي كده. تمام. هنعيدها تاني فخلوا بالكم. انسبكشن بقى، لما البيشنت يجي لي هلاقي سكين بروسيس، اكيد هلاقي في كدمات كده على السكين، هلاقي اكسترنال سويلنج اكيد جدا، هيجي لي اصلا رقبته يعني ديما 100% او ديما تمام، يا اما الهيماتوما او السيرجيكال انفيزيما. تمام. فلاتننج بقى، هلاقي فلاتننج يعني الثيرويد انجل، انتوا عارفين الثيرويد انجل بتكون 90% في الميلز صح؟ المفروض هلاقيها فلاتننج، هلاقيها مسطحه اكيد عشان الضربه، وديو تو كارتلج ايه فراكشر، كارتلج باز صح. تمام. بالبيشن لما انا احسس هلاقي تندرنس اكيد احمرار، وايه كريبتس يعني زي دبري كده، دبري يعني حطام، هلاقي ان في حاجات بتفرقع او حاجات كده محطمه. تمام. لارنجيوسكوبيك اكزامينيشن، ابص هلاقي الميكوزا اديما، هلاقي تيرز طبعا وحاجات بايظه، هايريميا يعني احمر او تندرنس، هلاقي هيماتوما، هلاقي لاسيريشنز يعني تيرز اللي هو قطع او كده. تمام. الجزء ده inflammatory condition، ده المفروض المحاضرة اللي بعدي. تمام. فان شاء الله نبقى نشرحه، فانا همشيه كده بسرعة، انا بس يعني مش كنت عايزكم تشوفوه يعني، تمام، مفاجأة. فبس نكمل بقى، ناخد النيو بلاستيك بتاعت اللارynx، يا اما التيومرز بتاعت اللارynx. تمام. قلنا ناخد اول واحدة juvenile multiple papillomata، على طول papillomata يبقى viral infection، وهي multiple تمام، اكتر من واحدة. تمام. الايدج قلنا في التشيلدرن اصلا اسمها جوفينايل من 5 ل 15. اتيولوجي هيومن بابيلوما فيروس، خلاص حفظناه. افكتس اللي البارت اوف ذا لارynx. تمام. بيجي لي بقى بهورسنس اوف فويس، تمام، دي مهمه، وستريدر بيجي لي بستريدر. طيب الساينز بيكون بايلاترال، بصوا مليانه مالتيبل اصلا، ومالتيبل اهو بينكش سيسل فاينلي لوبيوتيلد وورت لايك، بتكون ماس وورت لايك كده، ماس طالعه بابيلاي، احنا حافظينها وعرفناها خلاص يعني. تريتمنت اكيد ريبيتد مايكرو اكسيشن، نيجي نشيل البابيلاي دي او التيومر ده، نيجي نشيله ريبيتد. تمام. بالسيرجيكال انسترومنت او الليزر، بيتر بالليزر يعني. تريكيوستومي اخليه يتنفس العيان، هو النسيسري. اديله بقى انتي فايرال زي ايه، زي انترفيرون حافظينه، وايه اكسلوفير، سايكولوفير. تمام. السكويموس سيل كارسينوما دي المالجننت بقى تيومر، دي الفريكوانسي اكيد احنا عارفينها الكومنست، اصلا السكويموس سيل كارسينوما بناخدها دايما هي الكومنست مالجننت تيومر. تمام. في اللارنكس بقى، وهي ايه 35% في الهيد والنك، يعني حاجه ملهاش 30,000 لازمه. تمام. كومنلي بقى لا، دي بنشوفها في الناس الكبيره. تمام. عشان بيشيلوا اصلا لما يجي لهم تيومر في اللارنكس بيشيلوها. تمام. وبيستخدموا بقى الكتريك ديفايسز وحاجات كده. تمام. 6 commonly الميلز طبعا معذبين اكتر، فهي 10 على 1. السايت commonly في الجلوتيك ريجن، دي commonly يا اما في السوبرا يا اما في السب. تمام. 70 25 5% عادي جدا، ما فيهاش اي حاجه. اتولوجي بريدisposing فاكتور اكيد السموكينج، واكيد الكحول. تمام. الكحول بيساعد، بيعمل لي سينرجيزم مع السموكينج. تمام. وايه تاني، الجيرد الجاسترو اسوفاجس ريفلكس ديزيز، ده بيعمل لي ulceration اصلا، لما الواحد يفضل يرجع ال HCl بيعمل لي ulceration فوق، وبيكون precancerous صح. تمام. precancerous lesions بقى، يعني ممكن واحد او بنشوفها كتير، ناس كبيره في السن جايه لي العياده وعندها بريكانسرس ليجن قبل ما يتحول لايه، لتيومر اوف ذا لارynx، بيجي لي بالليوكوبليكيا. ايه الليوكوبليكيا دي؟ بنشوفها من الناس العيانين، الناس الكبار في السن جدا صح. اسال راجل العيان قول له وريني لسانك، هتلاقيه كده في حتت بيضه كده صح على طول، يبقى ده معرض ان هو يتعرض للرانكس تيومر. تمام. في تاني في ادلت سوليتاري بابيلوما، لو جات له واحده بس ادلت سنجل، لو جات له سنجل يبقى له خلاص يا ابني ده انت كده معرض لللارynx تيومر. تمام. symptoms early symptoms و late symptoms. الايرلي البيشنت هيجيلي بهورسنس اوف فويس، اكيد مش عارف يتكلم قوي، في عنده تيومر. تمام. دي earliest symptom of الجلوتيك تيومرز، جلوتيك تمام فوق بس ولا اي حاجه يعني، الكلام ده ملوش 30,000 لازمه. تمام. الديسكomfort هيجيلي discomfort sensation of throat، هو مش عارف يبلع برضه، هيجيلي ديسفيجيا صح. تمام. مش عارف يبلع، مش مرتاح، ده earliest برضه symptom of the sobra بقى، للسوبرا. تمام. سوبرا جلوتيك. تمام. عشان الليمفاتيك سبريد ان كومن اند ايرلي، خلاص عنده مش مرتاح، عنده سويلنج في الليمفاتيك جلاندز. تمام. واهم حاجه الميتاستاتيك، خلاص الميتاستاتيك بقى يروح لاي حته cervical lymph node. تمام. دي earliest manifestation، لو قال لك earliest manifestation نقول metastatic cervical lymph node. تمام. in other words a supraglottis is a silent area، دي silent area، فخلاص لما يعمل لي metastatic للcervical lymph node انا اعرف ان دي earliest manifestation، عشان السوبراجلوتس لما يحصل فيها تيومر او لما يحصل فيها اي manifestation هي silent area، مبعرفش احدده او مبعرفش اشوفه. تمام. فالايرست manifestation اللي metastatic cervical lymph node. تمام. بيجي لي بديسنيا، مش عارف يتنفس، واكسرشن اند ستريدر، اخيرا قال لي وبي ستريدر الحمد لله. دي earliest symptom ايه subglottal، دي بقى في السب تحت. تمام. اعذروني. في الليت symptoms اللي عنده ستريدر عشان الاوبستراكشن، خلاص قلنا 20,000 مره، عنده neck swelling اكيد عشان ايه enlargement صح، عنده enlargement of the lymph node. تمام.
عنده بين ليه؟ عشان الالسريشن احنا قلنا، او البريكوندرايتس. تمام. عنده referred Eric قلناها عن طريق الفيجاس نيرف، auricular branch of the vagus nerve. Robinson I guess. تمام. عنده dysphagia قلنا عنده discomfort sensation in the throat due to the invasion of the hypopharynx. تمام. الساينز، العيان بيجيلي ايه؟ العيان بيجيلي بلارنجيوسكوبيك اكزامينيشن. تمام. لحظة واحدة. بسم الله. تمام. بيجيلي بلارنجيوسكوب اكزامينيشن. لما انا اجي اعمل بلارنجيوسكوب اكزامينيشن التيومر appears as a mass or ulcer. تمام. بيجيلي ماس او ulcer. احنا قلنا ال HCL اصلا بيفضل يعمل لي ulcer فوق. تمام. الفوكال فولدز بقى الاقيها موبل في الاول، في الايرلي كيس. طيب لو اتاخرت شويه او في الليت اون هلاقيها impaired mobility، مش بتتحرك قوي، او ممكن الاقيها اوحش الاقيها فيكسد، ثابته. تمام. مش بتتحرك. ليه بقى؟ عشان الانفلتريشن للاتس ماسلز. التيومر دخل على الماسل وهيبوظ الماسلز وخلاص مش هتعرف تتحرك. تمام. والكيركو او الجوينت المتوصل بالفولدز دي، فمش هتعرف تتحرك، تكون فيكسد. تمام. نيك اكزامينيشن هلاقي ايه؟ سيرفيكال نود هتكون ايه؟ large صح؟ palpable cervical lymph node. هلاقي ايه؟ broadening of the larynx. هلاقي الماس كبيره واسعه. هلاقي تمام. البرودنينج اوف ذا larynx اوف الاكسترا لارنجال ماس، هلاقي الماس واسعه كده. تمام. هلاقي زي كتله كبيره كده فهي ماس، وهلاقيها بروتنج واسعه. تمام. انفستيجيشن حافظينهم اصلا 20 في مره. هنعمل سي تي سكان ليه؟ عشان اعرف الاكستنشن بتاع الليمفاتيك نود انفولفمنت. تمام. البايوبسي على طول، البايوبسي اول ما تسمعها يبقى كونفيرم عشان كونفيرم الدايجنوستس. تمام. ميتاستاتيك ورك اب اكيد اشوف بقى راح فين، او برين سي تي، او اي بون، او سكان ابدومين الترا ساوند يو اس. تمام. تريتمنت ده تيومر فاعمل ايه؟ راديو ثيرابي. ودي حاجه حلوه. راديو ثيرابي هو لما انا في الايرلي ستيجز، لو انا في ستيج 1 او ستيج 2. ايه هي ستيج 1؟ لما يكون موبل، لما الفوكال كورد لسه تكون موبل، يا اما لما احس بسيرفيكال ليمف نود. دول الستيج 1 وستيج 2 اقدر استخدم الراديو ثيرابي. تمام. الادفانتيج هنثبتها فيهم كلهم. ايه الادفانتيج بتاعتهم كلهم؟ بحافظ بريسيرف اللارنجال ريسبيرتوري، اكيد هيعرف يتنفس، والريسبيرتيشن بتاعته هتكون حلوه. تمام. والفونوتوري يعني ان هو يكون الكلام، هعرف افهم او يعرف يعمل سبيتش. وهي بروتكتيف فانكشن ان هو يحميني. تمام. انا هعمل كده. تمام. adequate airway service voice and normal swallowing. ايه معنى الكلام اللي احنا قلناه فوق ده؟ ان هو يقدر يعمل لي serviceable voice يعني اقدر افهمه، ونورمال swallowing. تمام. هنعيدها 20,000 مره. تمام. surgical treatment اعمل micro laryngoscopic excision. اشيل خلاص، هعمل micro laryngoscopic excision. هشيل حته امتى؟ في الموبل برضه كوردز، يا اما ايه؟ bulbal cervical lymph node. ازاي بقى؟ عن طريق surgical instrument and laser surgery. تمام. هشيل micro laryngoscopic excision. تمام. هشيل حته او هشيل التيومر ده. تمام. نفسها الادفانتيجز زي ما احنا ما قلناها بالظبط. تمام. بروتكتيف فانكشن، فونيتوري، ريسبيرتوري، بحافظ على الريسبيرتوري. تمام. ننزل تحت اهو، شوفوا بيشيل التيومر اهو فوق. تمام. partial laryngectomy اقدر اعمل partial، اشيل حته بقى من اللارynx. definition removal of part of the larynx. امتى بقى؟ برضه لما في stage 1 و stage 2. تمام. والادفانتيجز بتاعتها ايه لو انتوا شاطرين؟ advantages زي ما احنا قلناها بالظبط. تمام. ازاي بقى؟ عن طريق عمليتين، يا اما vertical يا اما horizontal. الفيرتيكال دي خلي بالكوا هي فوق في الجلوتيك في اللسان vertical. تمام. رأسي. مع الهوريزونتال في السوبرا جلوتيك تيومرز. تمام. ومهمة. طيب اقدر بقى اشيل بقى الحنجرة توتال ان توتو. تمام. اسمها ان توتو يعني ان توتال. توتال لارينجيكتومي، اقدر اشيل اللارynx دي خالص. تمام. definition اهو total removal of the larynx. امتى بقى؟ لا في stage 3 و stage 4 لما يحصل لي fixed vocal cords. تمام. طبعا العيادة، انا رحت العيادة وشفت ناس كده سبحان الله بيستخدموا electrical devices بقى وشوية حاجات vibrating كده. تمام. سبحان الله. counter indications ما ينفعش استخدمها في distant metastasis. ما ينفعش استخدم المانوفر دي. تمام. اللي هي ايه؟ اللي هي التوتال لارينجيكتومي. ما ينفعش اشيلها خالص في الديستال ميتاستاسيس، يا اما في الانفولفمنت اوف الفيتال structures. تمام. زي الكاروتيد ارتري. ازاي؟ بيقول لك احنا بنشيل، او يعني احافظ على الكاروتيد ارتري ازاي؟ بيقول لك بنشيل اللارynx. تمام. is removed in total. تمام. بيقول لك الكات الاند بتاعت التريكيا، مش انا فصلت اللارynx عن التريكيا خلاص، الكات اند بتاعت التريكيا دي بروح برود تو ذا سكين، اروح اربطها بالسكين بتاعتي وبس. انا عملت له كده بيرمننت تريكوستومي. بيرمننت يعني خلاص هو يتنفس عن طريق الفتحه دي اللي في السكين بس. طبعا اللارynx انا شلتها كامل، فكل الادفانتيجز هتتحول لايه؟ لديسادفانتيجز. شاطرين. يبقى loss of the laryngeal function اللي هي ايه؟ respiratory زي ما احنا قلنا. الاير واي maintained by permanent tracheostomy. خلاص انا هيفضل يتنفس عن طريق التريكوستومي اللي انا عملتها دي. loss of a phonatory يعني مش هيقدر يتكلم cannot speak. طيب هنعالجها ازاي؟ عن طريق الريابيليتيشن في الليرنينج فويس ثيرابي. اروح اسمعه واعمل له ريابيليتيشن، يا اما نستخدم الكترونيك ديفايس. تمام. loss of the protective function زي ايه؟ مش هيقدر يعمل swimming ولا يقدر يعمل difficult swallowing. تمام. loss of fixative function مش هيقدر يعمل لي stream، مش هيقدر يبذل جهد. تمام. fixative
يعني مش ثابته في مكانها، مش قادر يعمل جهد ولا يشيل هيفي ويتس. تمام. والloss of the nasal function، مش هيشم كويس، مش هفيش protective function، recurrent chest infection، radical neck dissection. ممكن نشيل بقى، نفتح ونشيل حتة من النك دي في presence of the bulbar cervical lymph node، اروح اشيل الليمف نود دي. تمام. اخر حاجة معانا البروجنوسيس. اكيد انتوا شاطرين وقلتوها، في الجلوتيك تيومرز لو هي فوق بتكون good. ليه؟ عشان early symptoms with no lymphatic spread، بتكون early symptoms without lymphatic spread. طيب في السوبرا بقى، سوبرا او سب، لا بتكون بور، عشان احنا دخلنا خلاص على الليت سيمتومز زي early lymphatic spread. صح؟ تمام جدا. شكرا جدا لحسن استماعكم، والى اللقاء وان شاء الله مرات اخرى باذن الله.